السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما من جديد. اليوم جبنا لكم les garde-robes spécial لكم، les couleurs درنا فيهم في ال blanc ودرنا فيهم في ال marron وخدمنا لكم حتى الابواب. اليوم اثاث ثقه خمت المشاهدين تاعها وجابت لهم les garde-robes كيما داروا الطلبيات. حنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. نبدا لكم بهذه la blanche اللي خرجت trois lames شابه الله يبارك. la garde-robe تاعها درنا فيها 2 متر 65، درنا trois portes coulissantes، toujours رايه تركيه. هذيكم خاوتنا هنا درنا في الباب الاولى اربع les étagères finition، ما نحكي لكمش خاوتنا واش تشوف la finition من الداخل تشوفها من برا. هنا درنا فيها اربع les étagères، كي نقولوا اربعة les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة خمسة. تلفت خيرك يلا نروحوا la garde-robe تاعها. la garde-robe تاعها هنا اللي درنا فيها étagère، هنا تجي tringle وهنا زدنا لها tiroir. هايكم خاوتنا و bien propre bien fini، خدمة الله يبارك. الباب ال troisième كذا ومثليه، هايكم خاوتنا ثاني فيها ربع les étagères، كي نقولوا ربع les étagères toujours نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت الله يبارك la finition خاوتنا ما نحكي لكم. هاي ليكم خاوتنا. هذه هي ال garde-robe trois lames، السعر تاعها درناه 5 ملايين و700. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله تكون نالت الاجابة هذه trois portes trois lames. روحوا موديل واحد اخر، هاو ليكم خاوتنا درنا فيه deux sur deux، يسمى هنا تسميها quatre portes. درنا deux portes لتحت، هاي لكم خاوتنا. هنا تجي étagère، la finition ما نحكي لكمش، خدمة الله يبارك. هنا درنا la tiroir، هاي لكم خاوتنا. نزيدو منا درنا فيها les étagères، هاي لكم خاوتنا. هذه هي garde-robe اللي نسميوها حنا deux sur deux. الفوقه ثاني كتلفت خيرك يلا، هاي لكم خاوتنا. و toujours راهي تركيه حاجة شابه، la finition ما نحكي لكمش خاوتنا. هاي لكم deuxième porte وتشوف finition وحده خاوتنا الله يبارك. حاجة من نوع الرفيع خوتنا. هذه deux sur deux اللي درنا السعر تاعها ب 5 ملايين و300. خوتنا خرجت ثاني finition الله يبارك. نروحوا موديل واحد اخر، deuxième garde-robe اللي درنا ثاني فيها deux sur deux، ثاني finition في ال marron. هذيكم خوتنا شوفوا ال finish يبان تاع اللوح. هنا الباب تاعها خدمناها مفتاح، صارت الطلبيات عليها بزاف لولادنا وبناتنا درنا لهم مفتاح. هذيكم خوتنا حاجة من نوع الرفيع. هنا درنا فيها deux بيبا، زدنا موديفيناها درنا فيها deux tiroirs. هذيكم خوتنا ودرنا لها زوج بيبان منزلقه، وهنا مخدومة كاع multipliée côté séparation، خدمة وحده. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها كذا ومثليه، خرجت الله يبارك. نزيدو نروحو للفوق، هنا سميناها deux sur deux. هنا تلفت خيرك يلا داخل، صوالح تاع الشتا ولا صوالح تاع الصيف تنجم تخبيهم الفوق. حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. la finition هذيكم خاوتنا finition وحده. نزيدو نروحو الابواب، الابواب هذه صارت عليها طلبيات بزاف، ومحل اثاث ثقه خمم في المشاهدين تاعو les commentaires وجبنا لكم الابواب. هاي لكم خاوتنا six portes درنا فيها deux بيبا، هنا درنا فيها trois tiroirs bien fini، خدمة الله يبارك. نزيدو نروحو للبيبان تاعها، هاي لكم خاوتنا. هنا درنا فيها les étagères. ثلاثة les étagères، كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا خمسة، اربع طبقات، واحد، زوج، ثلاثه، اربعه. تلفت خيرك، يلا finition. واش تشوف من برا، من الداخل تشوف من برا. هاي لكم خاوتنا ال finage تاع اللوح يبان. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي لكم خاوتنا. هنا تجي طاجيره وهنا تجي tringle، ال côté فيه 50، حاجة الله يبارك، وكاع bois rouge premier choix. هاي لكم نزيدو نروحو côté gauche. côté gauche كذا ومثليه، فيه ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد، زوج، ثلاثه، اربعه. خوتي تلفت خيرك، يلا في ال six portes هذه حاجة من نوع الرفيع. la garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 80، العلو تاعها فيها 2 مترات و10. السعر تاعها اللي درناه 5 ملايين و800 خوتنا. وان شاء الله المشاهدين تاعنا انا ولبينا لهم الطلبيه تاعهم، قال لك في الابواب، هذيكم الابواب في ال six portes، والحمد لله يا ربي ماذا من فضل ربي يلحقنا ووفرناها لكم. نزيد نروحوا موديل واحد اخر خويا ياسر، هاوليكم خوتنا ثانيك موديل واحد اخر في الطواله هذه في ال deux portes. بعد ما ولينا لكم في الفيديو ال trois portes، هذه في ال deux portes ثانيك finition خدمة واحده. هذه وفرنا منها la couleur في ال blanc و la couleur في ال noir. حنا واش يراسلونا المشاهدين تاعنا، واش يقولوا لنا، ان شاء الله نكونوا على حسن الظن تاعهم. وهاي la couleur noir وهاي la couleur blanc. هذه هنايا بسم الله من هنايا درنا فيها اربعة les étagères جاية جيو تفد اربعة les étagères. كي نقولوا اربعة les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد، زوج، ثلاثه، اربعه، خمسه. تلفت خيرك، يلا ومن هنايا درنا لها la garde-robe. هذيك خوتنا هنا تجي طاجيره وهنا tringle وهنايا يجي tiroir. finition واش تشوف من الداخل تشوف من برا خوتنا. هاي لكم la finition في محل اثاث ثقه. la base تاعنا هي la finition، لان ما كانش la finition ما درنا والو. هذه اللي وفرنا منها deux couleurs خوتنا، نعاودها لكم، فيها ال blanc وفيها ال noir. السعر تاعها درناه 3 ملايين و900 برك خوتنا. هاو المشاهدين يشوفوا على المباشر، وان شاء الله تجونا للمحل وزيدوا نضربوا فيها الربحه. خوتنا اللي جبنا لكم موديل في الات، جبنا ال nouveau modèle تاعها وهذه ancien modèle. هذه بعد ما كانت 8 ملايين و800 رديناها لكم 5 ملايين و800 خوتنا. هذا الموديل قد حبه راح نديروها في ال promotion. La finition خوتنا ما نحكي لكمش، هاي لكم كيفاش تكون الخدمة خوتنا. هنا فيها اربعة les étagères، ال côté تاعها هذا فيه 60. هنا زدنا الجور، درنا la traverse مالي باش ال côté مع ال séparation يزيد يتزير، حاجة متقونه الله يبارك. خوتنا نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، هاي لكم la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره كبيرة، وهنا درنا طاجيره صغيرة بال tiroir، وهنايا تجي tringle ديالك. هذه خاوتنا راهي promotion، بعد ما كان دير 8 ملايين و800 رديناها ب 5 ملايين و800 برك خاوتنا. نروحو لل nouveau modèle فيها ثاني في ال quatre lames اللي خرج قوة الله يبارك. La couleur هاي لكم خاوتنا، تشوفوا الاسواج ديالها خاوتنا. Finition ما نحكي لكمش، خرجت الله يبارك، سميناها quatre lames. هاي لكم خاوتنا فيها toujours هي تركيا. هنا درنا فيها ربعة les étagères، هنا séparation complète. La finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل خاوتنا. هنا نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها درنا فيها طاجيره، هنا tringle، وهنا ال tiroir بالمفتاح خاوتنا. هاوليكم حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا وزيدو نروحو لهذه la blanche ثانيك في ال trois lames ثانيك اللي خرجت شابه الله يبارك، حاجة ثاني متقونه لداخل. هاي لكم خاوتنا، هنا تجي la garde-robe وهنا تجي tringle وهنا فيها ال tiroir، حاجة الله يبارك. نزيدو نروحو من côté deuxième، هنا درنا فيها les étagères، هنا les étagères درنا فيها اربع طاجيرات. كي نقولوا اربع طاجيرات نقولوا خمس طبقات، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. تلفت خيرك يلا. و la finition كيما كنتوا تشوفوا من الداخل شوفوا من برا خاوتنا، خدمة متقونة. نزيدو نروحو الابواب، الابواب هذه اللي خرجت ثاني الله يبارك، درنا خدمناها في quatre portes، درنا فيها double bas plus le haut، حاجة مرفوسيه الله يبارك. هنا درنا فيها trois tiroirs، واحد هنا كبير وهنا صغير كيما مليك، خدمة كاع bois hêtre. نروحو côté gauche، هذيك مكونة فيها deux quatre portes، هنا تجي طاجيره، هنا تجي train multiplié داخل، حاجة من نوع الرفيع. la finition هذيكم خاوتنا واش تشوف من الداخل. خدمة bien finie متقونه الله يبارك. هنا بال multiplié حاجة dure. هنا هذا كاع تخدم la carcasse كاع bois hêtre. واش خاصك خويا؟ هذه السعر تاعها اللي درناه 5,200,000 برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله يكونوا هذو les garde-robes نالوا الاعجاب. كما عاودت لكم اساس ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة، كما راسلتونا وكومونتيتونا على الابواب في ال garde-robe، حنا وفرناها وان شاء الله تجونا عندنا للمحل ونكونوا في خدمتكم ان شاء الله. خاوتي خواتاتي ان شاء الله واش نقول لكم، نكونوا خفاف عليكم بعد الكلام. سلام. هاني.